بسم الله الرحمن الرحيم. مكملين في جزء اليوتيليتي الخاص بالابلكيشن، واللي فيها نقط مهمه جدا الناس مهملاها او مش عارفاها، ولكن هي في غايه الاهميه. وزي ما خدنا الجزء الاولاني كده، هناخد جزء مهم جدا اسمه الادفايزر. الادفايزر ده بيعمل لك تشيك على الابلكيشن كله، ويجيب لك الاخطاء اللي موجوده، سواء كانت الاخطاء دي ايرور فعلا او بيست براكتس انت المفترض تتبعها وما عملتهاش. فلما اضغط على الادفايزر هنا، بيجيب لي طبعا ممكن تحدد له صفحه بعينها تبحث فيها، او تبحث على مستوى الابلكيشن ككل. وبقى كاتب لك شويه حاجات هنا: اخر مره انت عدلت على الابلكيشن في اخر 7 ايام، تمام؟ مين اللي عدل، وتعدل ايه الصفحات اللي اتعدلت. وطبعا هنا بتحدد له هو هيعمل تشيك على ايه. طبعا في حاجات خاصه بالايرور، في حاجات خاصه بالسكيورتي، في حاجات خاصه بالورنينج، في حاجات خاصه بالبرفورمانس، في حاجات خاصه باليوزابيلتي، تمام؟ في حاجات خاصه بالكواليتي اشورنس، في حاجات خاصه بالاكسسبيلتي. فانت على حسب انت بتبحث عن ايه، او عايز الابلكيشن بتاعك يبقى مغطي كل النقط واحد. فانا لو حددت ده كله، عملت بيرفورم تشيك على الابلكيشن بتاعك، هيبحث في كل الابلكيشن، تمام؟ طبعا هتاخد وقت على حسب الابلكيشن حجمه قد ايه، وهيجيب لك الاخطاء. طبعا الاخطاء جت في مجال الايرور فقط، والسكيورتي والكواليتي اشورنس والاكسسبيلتي، تمام؟ فلو بصينا الجزء المهم جدا ان الصفحه في السكيورتي مش معمول لها اوثرايزيشن. يعني في صفحات مش معمول لها اوثرايزيشن، ودي يعني طامه كبرى. انا اعرف ناس طالعين برودكشن بالابيكس ما عندهمش اوثرايزيشن اصلا. يعني انت مثلا فاتح لليوزر صفحه واحد وثلاثه، وظاهرها له عن طريقه معينه ان الصفحات دي بس اللي بتظهر، ولكن هو اليوزر لو غير في اللينك وراح لصفحه خمسه ولا سته، هيروح لهم ويدخل عليهم. فجزء الاوثرايزيشن ده مهم. فانت حتى لو نسيت صفحه عن طريق الغلط، هيقدر الابلكيشن بتاعك ده او الادفايزر يقول لك الصفحه دي مش محميه بالاوثرايز، الصفحه دي مش محميه بالاوثرايزيشن، وهيعدي لك على الجزء بتاع الاخطاء دي واحده واحده عن طريق صفحات، صفحه صفحه، تمام؟ في حاجات تانية مثلا خطأ في السنتكس، او مثلا الكلاسيك ريبورت بيبقى محتاج حاجه اسمها ديفولت اوردر، تمام؟ الريبورت اللي هو كلاسيك بيبقى محتاج ديفولت اوردر، فاقول لك طبعا ده الجزء اللي هو البيست بيرفورمانس، تمام؟ حاجه تانية هو الفاليو دي مش موجوده، الاتريبيوت هاف فاليو ديبريكيتد، يعني مش مستخدمه، تمام؟ في حاجات تانية خاصه بالفيجواليزيشن، فهيجيب لك كل حاجه، كل حاجه انت عملتها، كل حاجه انت سبتها، هيجيبها لك. وفي التقسيمه اللي احنا اتفقنا عليها دي، على حسب التقسيمه بتاعتها. يعني انت لو عايز تعمل واحد تاني، عملنا ادفايزر تاني وقلت له انا لا، ما تشغلش بالي بالنقط دي، انا اللي يهمني جزء مثلا الاوثرايزيشن بس، لانه يهمني، فانا اقدر افلتر على الاوثرايزيشن فقط، السكيورتي فقط، تمام؟ او احدد نقط معينه، او احدد صفحه معينه، اربعه مثلا، تمام؟ هنا هيجيب لي على الصفحه دي بس. لو انا عايز اتشيك صفحه بصفحه، هيقول لي ان الصفحه دي اول حاجه ما فيهاش اوثرايزيشن، والصفحه دي فيها مشكله في السيمز، تمام؟ دي جزء خاص بالاكسسبيلتي. الادفايزر دي مهمه جدا يا جدعان، مهمه مهمه مهمه. على الاقل لو عملت لك جزء الاوثرايزيشن فدي كفايه ليها. ولكن طبعا هي بتجيب لك اخطاء تانية كتيره جدا، تقدر تعدي عليها واحده واحده وتتعلمها. يعني حتى انت لو مش عارف ان الكلام ده بيست براكتس، او الكلام ده كواليتي اشورنس ولازم يتعمل، انت هتعرفه. يعني الجزئيه اللي احنا عرفناها دي كده، ان التقرير لازم يكون له ديفولت ريبورت. لو رحت كده التقرير ده انتراكتيف ريبورت عايز حاجه اسمها ديفولت ريبورت، فيا اما تعملها من التقرير من بره، يا اما تعمله اوردر باي من هنا، تمام؟ فده الجزء بتاع الاوبشن اللي هو بيديها لك في الادفايزر. ومباشر جدا بتضغط كده وتروح لها. يعني هو شايف هنا ان في مشكله في الريفرنس. طبعا في حاجات بيبقى شايفها تعدي الدنيا تمشي من غيرها، مش شرط ان كل اللي هو مديهولك تصلحه، ولكن في نقط مهمه جدا زي الاوثرايزيشن دي ما ينفعش تغفلها خالص، تمام يا جماعه؟ ودي برضو حاجات تانية. ليبل مش موجود، كولم بتعامله من غير ليبل، او كولم السورس بتاعه غلط، كل الحاجات دي هيجيبها لك، تمام؟ فده جزء الادفايزر يا جماعه المهم جدا اللي احنا اتكلمنا عليه. نرجع تاني لجزء اليوتيليتي ونرجع للادفايزر، واقدر اعمل تشيك واشوف انا اقدر اعمل تشيك على ايه، او محتاج اعمل تشيك على ايه. يعني في جزء في البرفورمانس، انتوا عارفين طبعا الفي فانكشن اللي احنا بنستخدمها عشان التريجر او البي ال سيكوال كود اللي بيرن في الباك اند يفهم المتغيرات بتاعتي. طيب انت عامله في التريجر او في الكلام ده مفيش مشكله. لو انت مستخدمه جوه الابيكس، ده طبعا بياخد وقت. انت ليه تعمل له فانكشن تروح تعرف لك متغير، او تقول له الفي اب يوزر، هو بيفهم الاب يوزر، ما تعملهالوش بقى، لان هو المفترض بيروح يترجمها، بياخد وقت عشان يترجمها وبعدين يرجع بيها مهما كان الوقت صغير،
فبالطبيعي ان الابيكس بيفهمها ما تعملهاليش. ماشي. دي الفكره اللي بقول لكم عليها، وفكره الادفايزر تقدروا تجربوها على كل الافكار دي. تمام. يعني هنا برضو بيقول لك ان في ديسبلاي ايمج ايتم هاز الت تكست، فما تعملوش. هل هو تعمل له الت ايمج ولا لا؟ الحاجات دي كلها يعني في حاجات خاصه بالاكسسبيلتي، حاجات خاصه بالسكيورتي، حاجات خاصه بالورنينج، في حاجات منها مش مهمه ولكن في حاجات منها هتفيدك جدا. تمام. مهمه جدا جزئيه الادفايزر دي يا جماعه، ما حدش يهملها. وقلت لكم على الاقل لو عرفتني الجزء بتاع الاوثرايزيشن فدي كفايه. لو صفحه بالغلط انت ناسيها وناسي الاوثرايزيشن بتاعها، ده لو انت مش مطبق الاوثرايزيشن على مستوى الابلكيشن ككل. تمام كده يا جماعه. نكمل ان شاء الله. السلام عليكم.